عليكم في لا بروميير بارتي من لابليكاسيون ديالنا لوبتيك لو ار بي غنشوفو فيها لا بارتي دي ميساج. دونك كيف ما قلنا في الفيديو الاول ان هاد لا بارتي غيكون فيها لي ميساج اونتر لي زوتيليزاتور ديال السيستيم، وغتكون فيها لي فورنيسور مع لا سوسيتي ديالي، يعني لي ميساج اللي غيدارو. دونك بلا ما نمشي حتى للجيميل وبقى نصيفط لي ميساج، دونك نقدر نتريتي غير من هنا لي زيميل ونصيفط من هنا لي ميساج بلا ما نمشي نبقى ندخل لابواط جيميل ونخرج وندخل هنايا. دونك باش نسهل عليا الخدمه، ونقدر نكريي دي جروب مثلا بين مثلا انا كديريكتور نقدر نكريي جروب ندير فيه باغ اكزومبل، ندير فيه مثلا غير الناس لي كوميرسون ديالي باغ اكزومبل، ونبقى نصيفط لهم دي ميساج دي بياس جوانت، ندير باغ اكزومبل جروب ديال الناس اللي ريسبونسابل ديال ستوك، ونكري دي جروب سوا بريفي سوا بوبليك، ونقدر نصيفط مثلا ميساج ديريكت لشي واحد عندي هنا في سوسيتي. دونك نبداو باغ اكزومبل نمشيو هنا لي ميساج. دونك هنا عندي دي ميساج، دونك ميساجري، دونك هنا عندي دي كانو، وهنا عندي يعني كاع لي ميساج اللي كيدخلوا لي لابليكاسيون ديالي. دونك بالنسبه نقدر نكري نوفو ميساج باغ اكزومبل نصيفطو لايمن. دونك هنا غيطلعوا لي لي زوتيليزاتور اللي عندي في السيستيم. دونك هو طلعت سميتو لا باغ ديال لي ميساج بالنسبه لايمن، غادي ندير فيها باغ اكزومبل بونجور. دونك بالنسبه لايمن عطاني هنا الاخر بالخضر، دونك ايمن راه اونلاين داخل السيستيم. دونك بالنسبه لايمن هو وصلو ميساج فيه بونجور، نقدر باغ اكزومبل يصيفط لك سالو ويصيفط لك واحد البياس جوان اللي غيصيفط فيها باغ اكزومبل شي فيشي يصيفطو لك باش تفيزواليزيه ولا تشوفو ولا ترد عليه باغ اكزومبل على شي دوفي ولا على شي دوكيمون وورد ولا اكسل. دونك غيصيفط مسيو ايمن عبد العالي. دونك هنا كيعطيني انه الميساج وصل، دونك غنجي هنايا نشوف مسيو عبد العالي وصلو الميساج من عند ايمن. دونك هنا كيعطيني دوبل سين انه فيو بارتو، يعني شافو مسيو ايمن مسيو عبد العالي. دونك انا بالنسبه لي ميساج بريفي الا بغيت هنا ندخل لا كونفرساسيون كامله نقدر نغونديها ونشوفها. بالنسبه سميتو بالنسبه لي جروب نقدر نكري دي كانو، باغ اكزومبل نكري واحد الكانو نسميه باغ اكزومبل كوميرسيال. دونك هاد الجروب غيكون بريفي ولا بوبليك. غنسيليكسيوني جروب بريفي وغادي نزيد فيه الناس لي كوميرسيون اللي عندي. باغ اكزومبل في هاد الحاله ديالي انا عندي الكوميرسيال هو مسيو ابراهيم بوحدو. دونك غندز في هاد الكانو هذا غنزيد فيه باغ اكزومبل مسيو ابراهيم. دونك غنمشي هنا للبارامتر، غنمشي نموديفيه الجروب سميتو كوميرسيال، ونفوايي لي ميساج باغ كوريي، يعني غتبقى تصيفط لي ميساج في الكوريي ديالو غير من الديسكسيون نختار الكوريي. ديسكريبسيون ديال الجروب تقدر دير فيه ديسكريبسيون كونسيرني باغ اكزومبل غير بالناس ديال لي كوميرسيون ديال لونتربريز، باش نهار اللي غيدخل يعرف راسو فين يعني هاد الجروب دو كوا il s'agit، يعني علاش دار وشنو غيبقى يدار فيه. دونك كي فو سويفغ لي زاكتيفيتي ديال الجروب، دونك غندير سولمون لي بيرسون انفيتي، يعني لي بيرسون انفيتي اللي غانفيتيهم انا هما اللي غيقدروا يدخلوا ليه. دونك بالنسبه لي مونبر غنزيد، دونك ديجا باغ ديفو فيه الكونت ديالي انا عبد العالي باغ اكزومبل اللي انا هو الديريكتور. دونك غنزيد دابا مسيو ابراهيم اللي هو الريسبونسابل كوميرسيال. الا كنت غنزيد مثلا شي ريسبونسابل اخر كوميرسيال نزيدو هنايا. دونك غنسوفغاردي وغادي نمشي لي ميساج. دونك هنا اون فوا غناجوتي شي ميساج هنا في هذا الكانو هذا، دونك غيوصل لكاع الناس اللي داخلين معايا في الجروب. بالنسبه قلنا لي ميساج ديريكت، نقدر نصيفط ميساج ديريكت باغ اكزومبل لابراهيم، يعني واخا ابراهيم كاين في سميتو في هذا الكانو هذا، ولكن ما بغيتش حيت الا صيفطو في هذا الكانو هذا كاع لي كوميرسون اللي عندي في الشركه غيشوفوا. الا كان عندي 5 ديال لي كوميرسيال غيشوفوهم 5، ولكن انا بغيت نصيفط واحد الميساج ديريكت نصيفطو لمسيو ابراهيم بوحدو. دونك غندير لي ميساج ديريكت هنايا. عندي هنا لاسيني هنا اونلاين، هذا ماشي اونلاين حيت انا اللي حال هنايا حال سميتو الكونت ديال مسيو ايمن.
دونك الا ديكونيكتيت بحال ديال ابراهيم غيعطيني ابراهيم هو اللي كونيكت. دونك غنديرو هاد ليكزومبل هذا غنحل ديال مسيو ابراهيم وغنديكونيكتي ديال مسيو ايمن. دونك غنديكونيكتي الكونت ديال مسيو ايمن. دونك غنأكتواليزي السيستم. دونك هنا خص واحد لا ديغي ديال لا ديغي ديال 10 سكوند ولا شي حاجه باش يلاه ياكتواليزي السيستم ويشوف لي كونط اللي ديجا اون لين اللي ولاو اون لين يعني اللي خرجوا من السيستم. دونك بالنسبه لمسيو ايمن راه ديكونيكتا. دونك خصك ضروري تسنى واحد 10 سكوند باش ياكتواليزي السيرفر ويعطينا لي طا ديال لي زيتيليزاتور ديالنا. دونك هنا مسيو ايمن هو خرج. دابا غنتكونيكطاو بالكونط ديال مسيو ابراهيم. دونك غادي ندخلو للسيستم، غادي نصيفطو ميساج من لو كونط ديال عبد العالي لمسيو ابراهيم. دونك غنكري واحد الميساج بريفي لمسيو ابراهيم باغ اكزومبل هو عطاني هنا اون لين. دونك وايمن دونك مبقاش دونك ولا اور لين. دونك ندير ليه صالي نوتيفيكاسيون وصلات لمسيو ابراهيم، صيفط عليه مسيو عبد العالي قال لي صالي. دونك هنا نفس البرانسيب، نقدر نصيفط لي بياس جوانت، نقدر نصيفط شي ايموجي هنايا باغ اكزومبل. بالنسبه ل دونك عندنا جوج حوايج، عندنا اما ميساج ديريكت اما لي كرياسيون دي كانون. لي كانون اللي هما لي جروب غنحط فيه كاع الناس اللي بغيت باغ اكزومبل نصيفط ليهم ديك لي ميساج الجروب، يا اما جروب ديال لي كونطابل، يا اما لي جروب ديال لي كوميرسيال، يا اما لي جروب ديال لي ريسبونسابل داشا. المهم لي جروب اللي بغيت نهضر معاهم بريفي ومبقاش نصيفط الميساج ان باغ ان ميشو ان باغ ان. دونك غنصيفط الجروب كامل. دونك بالنسبه للهيستوريك هنايا عندي الاخر الهيستوريك ديال لي موفمون اللي طرا عندي في لابليكاسيون. هنا بالنسبه للريباراسيون ديال المولوز لانني انا اللي كرييت هذيك الدوموند، وهنا كيعطيني لو موفمون اللي طراو في سميتو في ديك الريباراسيون اللي طلبت. هنا ليطا انه جا مسيو ايمن اللي هو التكنيسيان ريسبونسابل على المولوز، جا دار ليطا قلب من ليطا ديال نوفيل دوموند اون كور وجا دار انه ريباري و ابري قلب انه بريت بوغ لا بروشين ايطاب. يعني كاع داك لي موفمون اللي طراو في داك الدوموند ريباراسيون اللي درتها انا كيبانو عندي هنا في الهيستوريك. دونك بالنسبه للفافوري عندي هنايا هما لي ميساج فافوري اللي كاينين في دي كونفرساسيون. باغ اكزومبل انا مثلا هذاك الفيشي اللي صيفط ليا ايمن هذا بغيت نردو فافوري، يعني هذا حيت نهار اللي غتزاد هنا كونفرساسيون تولي طويله غيولي صعيب عليا بزاف باش نرجع لهاد سميتو هذا باش نرجع لهاد الميساج هذا اللي فيه هاد الفيشي هذا. دونك انا بغيت نردو فافوري باش اون فوا غنمشي غنلقاه في لي فافوري هنايا. دونك ناكتواليزي السيستم. دونك هنا ايمن دونك ماشي صالي لي فافوري، دونك ماشي صالي لي فافوري. دونك هنا الاخر البياس هو لي فافوري ماشي صالي. دونك داكشي علاش طلع لي صالي هنايا. دونك غنمشي دابا للفافوري غنلقى بلي انه سميتو هذاك الفيشي هو طلع هنايا فافوري دو ايمن. هنا اليا 9 مينوت فاش تصيفط ليا الميساج. هنا كنحط كاع داك لي فافوري اللي عندي لي فيشي سوا لي ميساج سوا واحد شي مثلا صيفط ليا شي ديسكريبسيون بغيت نخليها هنا في فافوري تنكوبيها. اون فوا باغ اكزومبل هاد الفيشي غنتيليشارجيه وغنقراه وغنسالي منو غنحيدو من الفافوري من هنايا كتحيد. دونك هنا بقى الميساج ميزون فافوري. هنا لي بواط دو ريسيبسيون شي ميساج جاني جديد اون فوا كنقراهم كيعطيني هنا بلي لا بواط اي فيد، يعني ما عندي حتى شي حاجه هنا اللي مازال ما قريتهاش.